حياة الصندوق، احسن نوع سوزدي اصلية، حياة الصندوق، made in Japan. وكاينه 20 الوان: لون كاستي، بيج، بلوروا، مسكي، grey، blue marine. وهذا الشيء واحدة سوزدي جديدة، هذا خرج دابا جديد. هذا كاينه خمسة الوان: grey، marron مفتوحة والشيبي هذا موجود. هذا سوزدي حبة يا حاج، هذا الشيء سوزدي يا حاج، وكاينه 10 الوان، احسن نوع. هذا كله اثواب كاينه في الابراج موجود وغاليه بزاف. وهذا واحدة سوزدي قطن خرج دابا، رطبه مزيانه واحسن نوع. بسم الله، احسن درجه. هذا قطن وكاينه اشكال والوان بزاف. هذا اللون، هذا اللون، هذا ديال رجال وعيالات. واحدة سوزدي غليظة ما يبين. هذا كله اثواب جديد يا حاج. هذا قطن بحال جين، هذا كاين 10 الوان. هذا اللون، وهذا واحدة مشرطة سوزدي، نفس الثوب بس ثوب زوينة، الحمد لله، مجربة، ما يخرب بإذن الله.